ايها الكافرون. اي. انا اعبد، انتم ما تعبدون. إيه. انتم تعبدون، انا ما اعبد. اي. لكم دينكم ولا ديني. منو؟ بيت علاوي الزاجي؟ اي خالة، تفضل. وين علاوي خاله؟ انا والله راح للعشر خالة. هذا رجل شهيد. السلام عليكم. طخت ببالي فكره، اريد اصير الله. يا بعدمكم يا يما شباب، الكل تكبسل. اخوان السنه، اذا خلصتوا القيمر بالعيد قبلنا علي ما تشوفون القيمه بس فيديو. بعد انا اروح في مال لا. معود، وين؟ والله بعد وقت. والله عند البيت مريض، اريد اوديه للمستشفى. شنو السالفه؟ الاستقبال مسخن. تكونين شو تصيرين؟ طابق علي قوميني تلعبوني. ما اعرف، يعني جاني شعور دا احس روحي صخله. احط بيك الجرح لو صباني، تصيح حيل وحيل ما تلقاني. الحديقة لا حبيبة ولا صديق. اول شيء الحبيبي تدور لامبرجيري. ما اشوفك شلون براسه، خليك ما حط النوار راس عنوان، جبت عمرك مدنق وانا مهيوب. بالعكس، هذا طببه كله. شو الطبو؟ طببه. يا ولد طبو بابا، احكي عدل. هذا طببه. هذا الشيخ. شو شيل حبيبي، النباحات ثاني شيله كله. والله الحلو ما اقدر اغيره. الله عليك. والله العظيم. يعني ينحبون. هو ينحب، ان الله جميل يحب الجمال. اكيد طبعا.